أكيد. بس نوقف على المسرح الغالي اللي وقفين عليه، ما فينا ما نذكر فنان كبير، وأنا كان إلي الشرف غنيت له أغنية بتوقيعه، ولغاية الآن بتغنى بكل العالم العربي. أنا سعيد إني واقف على مسرح وحطوا على هالمسرح الغالي اسم كبير من الفنانين الكبار اللي غنيت له قول لي متى أشوفك يا كامل وصوفك، أبو بكر سالم الفقير. تحية لروح هذا الفنان الكبير، الله يرحمه، يجعل مثل الجنة إن شاء الله.